سيدي، هاي المرة العجوز اللي اجت مواجهة لابنها. اقول لك حجية، شنو جابت لنا بصل؟ هذا ابني شاكل بصل؟ يا تريدون اجيب لابني اكل زين حتى انتم تاكلونه؟ انا مو غشيمه يا حبوبه. خذوها للسجن بسرعة يلا. اي صار سيدي، هسه راح اخذها للسجن. لا يا خالد، لا تاخذ لنا السجن. سيدي، ها جبت لكم بالعلاقة الثانية اكل. ها عندك اكل زين؟ جيبي الاكل، جيبي يا حجية. شنو سيدي؟ لا، ما اعطيك يا سيدي الا بشرط. شنو الشرط حجية؟ طلعني انا وابني حتى اعطيكم اياه هذا الاكل. يلا خلوها تروح، خلوها تروح. جيب العلاقة ابني. يلا حجي، اعطيني اياها وروح للبيت. هسه هذا الجدر شو طلعه؟ الحجيات مشكلة. هذا شنو هذا؟ هذا كله صوتك. اقول لك يما. ها ولك، شو تريد؟ يما، نعولتنا ضلت يمهم. ولك يمنا نعوله؟ من نعل ابوك ابو النعوله.